اشترك معنا. كان هناك طفل صغير يلعب بسعادة. فجأة شعر برغبة في السعال، كاد أن يسعل هكذا، ثم تذكر ما تعلمه، رفع يده بسرعة وغطى فمه عند السعال، ابتسم وقال: هكذا أحمي أصدقائي. وبعدها غسل يديه جيداً، شعر أنه طفل ذكي ومسؤول. تغطية الفم عادة جميلة تحافظ على صحتنا جميعاً. اشترك معنا.